السلام عليكم ومرحبا بكم في Algerian in Indonesia ولا جزائري في اندونيسيا. اليوم حبيت نشارك معكم اخر صلاة مغرب وعشاء لشهر شعبان، لانه غدوة ان شاء الله راح يكون اول ايام رمضان. فهذا هو المسجد، رانا بدينا نوجدوا صلاة العشاء والتراويح بعد ان شاء الله. راهم دايرين l'écran برا باش اللي يصلوا البرا يقدروا يشوفوا الامام ويشوفوا الصفوف الاولى. ال côté هذاك تاع النساء، مدخل خاص بالنساء، هم دايرين له ليزار. هم دراري كل يوم يلعبوا بالون هنايا. صحيت. هنا شغل pantry، كما نقولوا تقدر دير قهوة، تقدر دير لاتاي، او كاين الماء dispenser، water dispenser، كاين الماء سخون وبارد. وهنا تاني اذا ما كفاش الداخل يصلوا لبرا. وكاين واحد الفريغو، المحسنين عادة يحطوا فيها واسمو الماء باش المصلين كي يكونوا خارجين يشربوا ماء بارد. هاي الصفوف الاولى بدات، هذه عادة تتعمر بالماء. No problem. وهم لك ذراري يلعبوا بالون. هذا وين كملنا صلاة المغرب، ونتلاقاو ان شاء الله بعد صلاة العشاء Ganteng sekali. وصلاة التراويح. هاي نشوفكم من بعد. OK، مرحبا بكم. دوكا راه اذن العشاء وراني رايح للمسجد نمشي، لانه مش بعيد عليا بزاف. هذه الحومة اللي نسكن فيها، واحد يروح يمشي خير. جولة ممتعة. هنايا البنيان جاي شغل des villas. انا نسكن في باطمة على كل حال، بصح هنا جاي شغل des villas parce que ال système هذا complexe. Complexe هذا فيها بزاف les villas وفيه بزاف postes sécurité، les agents sécurité. كيما انا نسكن في ال poste sécurité numéro 4، ال poste اللي قدامي numéro 4، الدخلة numéro 1، بعد 2 3، انا ال quatre وهما كاين وقيله 6. انا نسكن في ال quatre وزوج واحد اخرين، ماشي مورايا بصح تروح à gauche parce que مورايا خلاص، راك تخرج على ال complexe. امن ما شاء الله، امان، تخرج اي وقت، نقي ماشي، و familial تما غير تاع العائلات فما شاء الله surtout الامان، تخرج وقت ما حبيت، الدراري يلعبوا لبرا ما تخافش، وغالقين شغل. راك تشوف الطريق هذه تجيب برك ما تديش، واللي قدامها تدي وما تجيبش، تسمى فاتحين جهة واحدة، تدخل ما تقدرش تخرج من هنايا، تخرج ما تقدرش تدخل من تما، تسمى لازم تدخل منا وتخرج من لهيه، ما تديش وتجيب. هنا ال rond-point والجامع جاي direct. هاك تشوف جماعة في ال moto رايحين. هنا دخلنا ال bloc واحد اخر، هذا يا poste sécurité بصح ما يستعملوهش، هذا يا راهو poste sécurité بصح ما مغلوق ما يستعملوهش. كما قلت لكم الأمن والأمان ما شاء الله. شوف الموطوات يا خويا، شوف ما شاء الله، هذا والو. هاليك sécurité هذا اللي لابس قمجة tactical هذيك. شو الموطوات يا خيرك يا ربي. هذا هو المدخل تاع الجامع. وفاتح الباب قيس portail قيس واحد يدخل برك. حي على الصلاة، حي على الله يبارك، راه معمر الليلة. قد قامت. ماشي مداري يتعمر هكذا. قامت الصلاة، الله. ان شاء الله برك تصح لنا بلاصة نصلوا لداخل، راه معمر. Dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الحمد لله صحتنا بلاصة لداخل. هذا درس. Kepada Allah. كملنا العشاء، صلينا العشاء، وبين العشاء والتراويح يكون درس هكذا تاع 10 20 دقيقة، موعظة كما احنا نقولوا. Serta keluarga. هاوليك الشيخ قاعد يلقي في المحاضرة تاعو ورانا نسمعوا. دوك واحد شوية ان شاء الله نصلوا التراويح. Alhamdulillah. ونشوفوكم بعد التراويح ان شاء الله. ماشي سهلة باش تصح لك بلاصة لداخل، جيت شوية retard اليوم، ما توقعتش يكون الغاشي هكذايا. Karena itu. الحمد لله، هنا رانا كملنا اول صلاة تراويح رمضان 2026. ربي يتقبل منا ومنكم. خلاص، هنا الناس راهي مولية الدار. رمضان مبارك علينا وعلى كامل الأمة الإسلامية، ربي يجعلنا من عتقائه وربي يتقبل منا صالح الأعمال، ونشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله. ما تنساش دير اشتراك باش دائما يوصلك جديد. اكتب لنا في تعليق كاش حاجة حاب تعرفها خاصة على اندونيسيا، ان شاء الله نديروا لك فيديو عليها. يلا تهلاو في بعضكم، سالوا على كاش واحد. رمضان مبارك مرة ثانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.